السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ الحمد لله. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد لاطاخط بالحامض. العجين عندنا 250 ديال الطحين، 125 ديال الزبده، بيضه، وجوج معالق ديال السكر كلاصي. اللي بغا يدير سنيده بحال يعني جوج معالق هكا، وشويه د الملحه وشي معلقه ولا جوج د الماء. صافي دابا هنايا بعد ما درنا السكر كلاصي مع الزبده، جوج معالق ديال السكر كلاصي مع الزبده، وكنبقاو نرملوهم هكايا حتى كيوليو منسجمين مع الطحين، وعاد كنزيدو البيض. صافي دابا بعد ما رملنا الزبده مع الطحين كنزيدو البيض هكايا، هكا كنبداو كنخلطو غير برؤوس الاصابع، يعني ما كنديروش بحال كنعجنوه، كنديرو غير صباعنا باش ما كنزيدو واحد جوج معالق ديال الماء كبار. صافي باش كنلمو العجين. دابا بعد ما جمعنا العجين هكايا غادي ندخلوه للثلاجه على بيد ما نوجدو الحشوه، وعاد نخرجوها باش نطلقوها. بالنسبه للعماره ديالنا عندنا 6 ديال البيضات، عندنا كاس مع عامرش ديال الحامض، عندنا جوج قشور ديال جوج حامضات، عندنا علبه ديال الحليب المركز نيسلي. دابا غادي نديرو نفرقوا الابيض على الصفر. صافي دابا بعد ما فرقنا الابيض على الصفر، في الصفر كناخدو دوك المبشور ديال جوج حامضات، كناخدو الكاس ديال الحامض، حليب مركز، بعد ما خوينا الحليب المركز كنخلطو كلشي بحال هكا غير بالضربه اليدويه، كنبقاو نخلطو حتى كينسجم كلشي. صافي دابا بعد ما خلطنا الحشوه على هاد الطريقه هكايا غادي نحطوه على جنب باش نطلقوا العجين باش ندخلوه للفران ان شاء الله. صافي دابا بعد ما خرجنا العجين من الثلاجه كنفرشوا له هاد الورق الفران باش ما تلصقش لنا في الارض ديال العمل. صافي دابا غنطلقوها ونديروها في المول ان شاء الله. صافي دابا بعد ما طلقناها هكايا في المول، دابا غادي ندخلوها للمجمد ديك 3 دقائق هكا وندخلوها ديريكت للفران. صافي دابا بعد ما طابت العجين نص طيبه، دابا غنخويو فيها هذا الخليط ونردوها تكمل طياب باش كنعرفوه طاب حتى كنقيسوه بصبعنا، ما كيبقاش يتبعنا هذا الخليط اللي درنا دابا، ما كيلصقش لنا في الاصابع ديالنا، كنعرفوه بان راه طايب. دابا هذا البيض ديال البيض بعد ما درنا فيه ساشيه ديال الفاني، درنا فيه شويه د الملحه وتقريبا نص كاس ديال السكر هكايا، وغادي نطلعوه حتى يولي بحال الثلج باش نديروه فوق لاطاخط. كنخويوه بحال هكايا صافي كنضربوه حتى كيولي بحال الثلج. صافي دابا بعد ما طلعنا البيض هكايا شكل الثلج، دابا غادي ناخذ واحد البلاستيكه. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الجيب الحلواني، البلاستيكه غادي نخدموا بها، غنعمروها في هذا البيض هذا. صافي دابا بعد ما طابت هذيك الحشوه واللاطاخط كنقيسوهم بحال هكا، ما كتعوش تبعنا في الاصابع ديالنا. دابا كناخذوا هذيك الميكا بلاستيك كنقطعوا لها الراس ديالها
كنبقاو نخدمو بها بحال هكا. يعني راه بحال كديري بالجيب الحلواني. المهم اللي ما عندوش بعدا يدير باني راسو. دابا بعد ما كملناها هكايا كامل على هاد الطريقه هكا، غنعاودو نردوها للفران باش يطيب لنا البيض ديال البيض ونخرجوها تحمر شويه. صافي هذه راه طاحت ديالنا بعد ما خرجناها من الفران حتى بردات ودخلناها للثلاجه. المهم خليناها ليله كامله في الثلاجه حتى بردات مزيان. هذا هو الشكل النهائي ديالها ملي كتعسل هكايا، كي داك البيض ولا السكر كيتعسلوا هكايا. صافي دابا غنقطعها ان شاء الله باش تشوفوا معنا الشكل النهائي ديالها. صافي دابا هذا هو الشكل ديالها، كتجي على هذا الشكل هكايا بثلاثه ديال الطبقات. كنتمنى تعجبكم ونكونوا خفيفين على قلبكم، وشاركوا معنا في القناه باش يوصلكم الجديد الا كيعجبكم الوصفات ديالنا. شكرا لكم.